محمد اخده وهو على عيني وراسي. اتفضل يا محمد. الو. الو. اتفضل يا محمد. يا دكتور لو سمحت سامعني؟ نعم سامعك. طيب انما انا عندي انا معايا 4 بنات. الو. انا سمعت الو. انا حضرتك معلش وسع لي صدرك كده شويه لان انا بحبك في الله لله يعني. حبك الله وانا بحب هواك. وربنا اللي يعلم. اتفضل يا فندم. انا معايا 4 بنات. 4 بنات. اوه. انت منين يا محمد؟ بلاد دكرور. بلاد دكرور. ايوه حبيبي. جوزت 3. طب بالراحه يا محمد عشان نعرف اسمعك. الله يخليك. اهدى وصلي على المختار عليه السلام وقول بالراحه. واحنا ال4 بنات بناتنا كلنا، بناتنا كلنا مش لوحدك بس. واهدى عشان اسمعك. انا مش زعلان. انا لا ما أنا لا ما طب اهدى يا محمد. بس انا جوزت 3. يا حبيبي. جوزت اصغر واحده خالص اتجوزت والحمد لله خلفت ومعاها 3. طيب. الكبيره بقى اللي هي الاولانيه كل ما يجي لها واحد يمشي، كل ما يجي لها واحد يمشي. لسه يعني من شويه كده من حوالي مثلا يوم او 2 جالها دي مزعلاك يا محمد؟ امها موجوده الاول؟ سؤال صغير. امها موجوده؟ الحمد لله ست. لا يعني ام الكبيره دي اللي هي مراتك موجوده؟ طبعا هي. طب انت لما تبقى بالدرجه دي امها تعمل ايه بقى؟ مش عارف. يبقى احنا الاثنين زعلانين بقى كده. هنزعل يبقى مفيش هيجي حد ابدا الا وهو يمشي. لازم صدرنا احنا يا محمد وانت بتوصيني يكون صدري واسع واسمعك. لازم صدرك انت كمان يكون واسع لحاجتين 2 يا حبيبي. واسع لحاجتين. واسع لان زماننا زمن ملخبط. في ناس بتيجي ومش عايزه تتجوز، وفي ناس ملهاش في الجواز، وفي ناس بتروح عشان تتعشى. صدقني اقسم بالله انا لا اله الا الله والله يا حبيبي انا اعرف ده في المجتمع وعندي منه عشرات الالوف. وعندي اللي ربنا تاب عليهم بس ياك يكونوا صدقوا قالوا لي احنا بنروح ناكل لمده سنه ب8 دبله ولا عايزين جواز ولا في نيتنا جواز. ده اسمه حظنا من زماننا الوحش ناسه مش اللي هو وحش. فده يتسع صدرنا لده ويتسع صدرنا لان الخير بايده بس لوحده. ونعم بالله. لا انا وما بيجيش يا محمد وصدقني ما بيجيش يا محمد الا اللي عشمان فيه قوي. الحمد لله. واللي واثق فيه قوي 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 قوي. الحمد لله. لازم تبقى كده. ده انا يعني. وبعدين عايز اقول لك على حاجه بقى. ما تقول لي يا محمد كده هي البنت اتخرجت في كليه ايه؟ درست ايه؟ هي معاها دبلوم تجاره ومعهد 2 دبلوم ومعهد. وموظفه في التامين الصحي. وجميله قوي وشاطره وست بيه كده وبتطبخ وبتاع. لا هي الحمد لله كل حاجه. وتعيش يا محمد كده. وتعيش كويس جدا. انا واثق ان ام البنات ال4 يا محمد يعني صيناك ومدبره لك وبتاع. البنت طالعه لها كده يعني لو واد على قد حاله اتصل بينا مثلا. نعم. وانا عايز اناسب عم محمد ولكن انا داخلي قليل ولا كده. اصل انا ما يهمنيش على فكره يكون مليونير. لا انا ممكن يكون بيشتغل شغلانه يضمن لها. لازم طبعا يضمن لها حياه كريمه يعني. بس البنت برضو تكون ست بيت ومدبره ومش مهفوفه. محمد هسألك سؤال لله ومش انا بقول الكلام ده على فكره بعلم بيه المسلمين مش بشوف بيه عريس لبنتك. انا بعلم بيه المسلمين اللي عايزين فعلا يجوزوا واللي عايزين ربنا يكرمهم في الدنيا وفي الاخره. مش مهفوفه فسح. دكتور مبروك. قول لي اي او لا. والله يا حبيب قلبي انا بتاعنا مش بتوع الكلام ده كله. طب احنا بنشتري راجل خلق وايمان ودين. وهو الدين الفسحه مش حرام بس لما نبقى في المناسبات. ما هو احنا عايزين نعمل بيت صغير يا عم محمد صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. يا عم محمد صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. انا ما بتهمكش والله ولا بتهم بناتك ولا بقول انكم قلالات الدين لا قدر الله ابدا. انا بوصف مواصفات عامه لاي واحد مربي بنوته وعايزها تنجح في حياتها.
ما تبقاش البنت مفكره ان الجواز فسح. صدقني يا عم محمد، انا عندي حالات مش عايز اطلع لك التليفون واقول لك في التليفون قد كده، اخرها واحد بيقول لي انا غلطت مع واحده وما حبيتش واحده، ارجع لمين؟ انا احلف بالله ما شفت الرسالتين بتاعه، ولكن بعت لي واحده ثالثه انت مش جدع، وانا موريها للمخرجه قبل ما ادخل الهوا وللطقم كله. يعني من باب العنف انا مش جدع، دي حتى كلمه اتقال لواحد صاحبه بيقعدوا على القهوه، جدع ومش جدع والكلام الفارغ دي يعني. لكن والله ما شفت الرسالتين بتوعه وانا بحلف. لكن هو تخيل ان انا قاعد على البلاج الكلام ده كله يا محمد. انا ما بقصد، انا قصدي بعلم الناس اللي عنده بنوته 2 3 4 وعايزهم ينجحوا. بقول لحضرتك تليفوني ملان بنات بتشتكي، بقول ايه؟ وحش تقول لا، كريم لا، بخيل لا، بيضربك لا، بيشتمك لا. ما انت عايزه تطلقي ليه يا قطوطه؟ تقول ما بيخرجنيش. يخرجك؟ يخرجك. لكن برنامج استنى يا محمد، اصبر عليا لله، ده برنامج محترم ده، الموعظه ده والله يا محمد يا محمد يا حبيبي انا بسالك عشان هدعي لبنتك وللي زيها بعد المكالمه ده مباشره، فانت جاوبني عشان اقول قول يا حبيبي. الهي بنت محمد واللي زي بنت محمد يا رب، اللي اتعلمت اي درجه من درجات التعليم يا رب، واللي هي بيتوته زي امها وجدتها، واللي هي مش هتكلف الراجل فوق طاقته، واللي هي هتدبر له معيشته ومش هتطلع سره بره. الهي وانت جاهي ترسل اليها خيرا، يا من جعلت الزواج آية من آياتك تقر بها عينها ويحقق الله في علو سماه معه سعادتها في الدنيا والآخرة. شكرا يا محمد.